ولد جلد بزد نزب جذب تہب عیب رتب خطب کتف نطق جذب لا ثم نشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لا لا نظم لا ولا وسم لا ولا رسم لا ولا قسم لا ولا قسم لا ولا جفن لا ولا جنان لا ولا بین لا ولا بنان لا ولا جنان لا ولا اجفان لا ولا عین لا این لا اذن لا عزم لا انسان لا انسان لا اطفان لا ولا لسان لا ولا حزب لا ولا تاب لا ولا قیت لا ولا شذر مزر لا بر بزم لا نظم جزم لا تابعت بلا قیت ولد لا جذب زوجت لا حوزت لا نوزت لا نظامت لا جزارتنا وزارتنا ازامتنا وشارتنا ولا مشیر له مکیر له منیر له مزیم له آدیا جدن حاضبا نظم قادما کزل قادرا جزل ناظرا قہر بابل البدر بابل البشر ناظما جزلا ثم نشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له ونشهد ان سیدنا مؤیدنا وبیدنا وقیدنا ازہدنا واجدرنا وانذرنا واجہدنا واکبرنا واتقانا اولا ابدا اجلا اعلی عرفا الوا اعلانا ثم نشهد ان سیدنا سید ساداتنا سید عذاباتنا رونق جداماتنا بانی ایاماتنا ناظر بباداتنا ثم نشهد ان سیدنا محمدا اشهد ان من لا نبی بعد لا ولا رسول لا ولا عزول لا ولا وزول لا ولا قذب بعد لا ولا خلة بعد لا ولا نزبة بعد لا ولا جلة ولا جمة ولا نفرة ولا غفرة ولا حجرة ولا نزبة ولا حجة لا ولا بذابة لا ولا سنة بعد سنة ولا جلة بعد جلة ولا اطاعة بعد اطاعة ولا عبادة بعد عبادة ولا نظم بعد نظامة ولا قسم بعد قسامة ولا حب ولا بعد حبت لا ثم نشهد ان سیدنا سید اسادنا اساد عرفائنا عرفاء اکبرنا اکبر اجدرنا اجدر انورنا انور اولنا اول آخرنا آخر اعظمنا اعظم آخرنا انوانا اولانا عرفانا وحزوتنا وصدوتنا وسطوتنا وخلوتنا وجلوتنا امامتنا ہدایتنا رسالتنا ولایتنا امادتنا حجتنا ولزمتنا وملتنا وعلتنا وعصبتنا ونظمتنا عظامتنا نظامتنا صباحتنا ملاتنا ولایت اطاعت تلاوت جلابت نزابت شرافت نزابتنا عصبت وخلوت وجلبت وجدتنا جدت ومدت وعدت وصدت صداقت صداقت ولایت وحشمتنا ثم نشهد ان سیدنا نشهد ان سیدنا اسعدنا سیدنا واسعدنا رفیقنا وارفقنا ضیاءنا وازوانا عنایتنا واعنانا بنایتنا وابنانا نظامتنا وانظمنا وانجمنا واحسننا واجملنا وامتننا واقوانا انظمنا راضی جزیلنا ہادی سبیلنا وحدت برب جلیلنا نازن جزیمنا آذن قدیمنا بصدر مبین جبین قدیم نسیم بدر یتیم وبحر نمیم ثم نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا نشهد ان مؤيدنا نشهد ان أيدنا نشهد ان ناظرنا نشهد ان هادينا نشهد ان خازمنا نشهد ان خازننا وقاسمنا ودازمنا ورازمنا وتالينا ومطلوبنا احمدنا وحميدنا محمودنا بحمدتنا بحمودتنا بحمادتنا بنزابتنا بركازتنا بولایتنا ولی بولایا نبی بنبوہ رسول برسالہ صدیق بصداقہ اول باولیہ عظما بعظمیہ ناظما بنظامہ
تالیا بتلاوہ حازما بحزامہ قازما بقزامہ حجت بحجج الباہرۃ الطاہرۃ القاہرۃ الجازمہ ناظمۃ المتقنۃ المزمرۃ المجمرۃ المصرفۃ المشرفہ اللهم نشهد ان سیدنا مؤیدنا سیدنا مؤیدنا سبحان اللہ نشهد ان سیدنا سید امامتنا سید آسمانا سید السنتنا سید اجوہدنا سید اوجدنا سید ناظمن سید عابدن سید عالمن سید اکبدن سید اکبرن سید انورن سید عاملن سید عرفان اولا سیدن اکبر الانزا سیدن اتقن اتقا اولا بقول بحال جمال منال وقت و اقبال احتمال و علاج و نفاذ و معراج و صدوة الجذبة الأكبة النذرة إلى سدرة إلى منتهى العلا ثم أوحى إلى ربك الله نشهد أن سيدنا وسيد ساداتنا سيدا مسعودا سیدا کبیرا سیدا محمودا سیدا حبیبا نصیبا نجیبا حسیبا کسیبا عجیب الحاشیتین صابر الدارین امام الحالین والکولین امام الکمل والطرر والبرر والعظم والنظم والخل والاحبب والاجدب والاجبر الاجبر والاکبر والآمر آمرنا آتقنا آسبنا آنسنا آبرنا احکمنا ثم نشهد ان سیدنا